حامض، عندنا النوم وعندنا زين وعندنا الحار وعندنا الطيب، شاي الخيقاني. عني يابا عني. مهيل وحلم اليوم تعين عوف الدرب زمان. ولو انا مأيس من التعيين لان الحكومة كل شيء ما وراها. شلون تقول مجفت وانت مبدل بس رنقاش، شلون تقول مجفت. الله يسلمك، فدوى هالروح الحلوة، يعني لو كل العراقيين مثله ايش بيك؟ ياسر صدق كذب. ها. ايش بيك صير مثله؟ واروح ايش قد حلو يشتغل وايد. يوم كله. الليلي واذبح طلي واعزم شباب المنطقة عاد علي السلام.